اللهم لك الحمد كله، وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره. فحق أنت أن تحمد، وحق أنت أن تعبد. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك اللهم لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت به وأوليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الفردوس ربي هي دارنا وقرارنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أعطيت، وإذا دعوت به أجبت، نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت، الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك أن تعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار، وادخلنا الجنة مع الأبرار، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم جازهم عنا خير الجزاء. اللهم شافهم بشفائك، وداوهم بدوائك. اللهم ومن مات منهم فاجعله في أعلى عليين، مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظه بحفظك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ عليه
أمنه وإيمانه، اللهم احفظ عليه إسلامه وإيمانه بحفظك يا حفيظ يا عليم. اللهم احفظ الكويت من الفتن ما ظهر منها وما بطن، اللهم أهلك الظالمين بالظالمين، وأخرجنا من بينهم سالمين غانمين. اللهم وفق ولي أمرنا لطاعتك، ووفقه لتطبيق شرعك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم، وارزقه البطانة الصالحة الناصحة التي تدله على الخير وتحثه عليه. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب والأبصار صرف قلوبنا إلى طاعتك، يا عالم السر منا يا عالم السر منا، لا تهتك الستر عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك لا نحصي ثناءً عليك، لا نحصي ثناءً عليك ولو حرصنا، أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.